أجتاز امتحان البكالوريا السنة القادمة وأريد أن أحصل على معدل 19. ما هي الوصفة اللي ممكن تعطيها لي؟ الوصفة بسيطة جدا. أول نقطة هي التوكل على الله، توكل تام على الله سبحانه وتعالى، والإيمان به واليقين بأن الله لن يضيع تعبنا. ثاني شيء هو الثقة بالنفس والتحضير النفسي قبل التحضير المعرفي، وهو شيء مهم جدا يجب على التلاميذ أن لا يهملوه. ثم كلام كبير جدا. نعم. منك أنك تقولي لي التحضير النفسي. نعم. خلينا نتكلم عن التحضير النفسي. كيف؟ التحضير النفسي من خلال إقناع النفس أن هذا الامتحان هو مجرد امتحان عادي كسائر الامتحانات الفصلية. يعني هو امتحان جهزوه على حسب التلميذ المتوسط، وفيه جميع الأفكار، فيه الأفكار التي تناولناها منذ بداية الدراسة. لا يوجد فيه شيء غريب أو شيء يخيفنا، هذا شيء يجب أن نقنع به حتى نجتاز الامتحان بأريحية ودون تعرض لضغط، لأن التعرض لضغط قد يؤثر سلبا على يعني كيف نقول على إنتاجيتنا في ذلك الامتحان. قد يؤدي إلى مثلا يعني لن نستوعب ما نقرأه، قد ننسى معلومات من التوتر، قد ننسى مجموعة من المعلومات. لكن إذا ذهبنا بأريحية وبثقة من أنفسنا سيكون امتحان عادي جدا وسنحل الأسئلة بأريحية تامة. أنت الآن قلتي لي السر يكمن أنا راح نفوت الباك، أريد أن أحصل على معدل 19. أول شيء هو أن أعتمد على الله وأتكل على الله سبحانه وتعالى وأحسن الظن بالله. نعم. وثانيا اعتمادي على ثقتي بالنفس، تكون عندي ثقة بالنفس. وثالثا قلت التحضير النفسي. ثم ماذا؟ ثم وضع خطة ذكية، نقول وضع خطة عمل ذكية. نعم. وضع خطة عمل بذكاء، إضافة إلى الاجتهاد أكيد.